بسم الله الرحمن الرحيم. فرصة طيبة أن يزورنا اليوم إلى محافظة ذي قار السيد القنصل القنصلية الأمريكية في جنوب العراق، وفرصة نعتقدها مهمة بالنسبة لنا كمحافظة ذي قار. الحديث دار مع السيد القنصل حول المناطق الآثارية والأهوارية في محافظة ذي قار، بالإضافة للعلاقات مع القنصلية الأمريكية في الجنوب مع محافظة ذي قار، بالإضافة إلى الحديث عن الجوانب الاقتصادية أيضا، وممكن عمل الشركات الأمريكية في محافظة ذي قار. كل هذا بالتأكيد نتمنى أن ينعكس إيجابا على محافظة ذي قار. أعتقد زيارة السيد القنصل إلى المحافظة اليوم مهمة جدا ومؤثرة في واقع العلاقة بين محافظة ذي قار والجانب الأمريكي، وأيضا زيارته إلى الزقورة اليوم، زقورة أور، راح يكون له تأثير كبير في هذه المفردة. نأمل الكثير من هذه العلاقة وننتظر الكثير من هذه العلاقة، ومرة أخرى نرحب بالسيد القنصل في المحافظة، وإن شاء الله تكون زيارات أخرى له وللمحافظة إلى القنصلية الأمريكية في جنوب العراق. مرحبا مرة أخرى بالسيد القنصل، وننتظر من عندكم الأسئلة اللي تنطرح على السيد القنصل للإجابة عليه. شكرا جزيلا. Thank you very much. I just want to thank Governor الناصري and his team here and to Dhikaris for the wonderful warm welcome I've received here on my first visit to Dhikar. بالبداية كل الشكر والتقدير للسيد محافظ ذي قار لاستقباله الحار وضيافته لنا اليوم. مثل ما تعرفون هذه أول زيارة للسيد ونديتون القنصل العام الأمريكي في البصرة لهذه المحافظة. I had an excellent discussion here with His Excellency the Governor. We discussed a range of topics. يعني كان عندنا حوار ممتاز ويا السيد المحافظ، يعني تحدثنا عن مجموعة من المواضيع. We talked about the strong shared stake that the United States has with the people of Dhikar and Iraq in our common struggle to defeat Daesh. تحدثنا باهتمامنا المشترك اللي يعني لدى الولايات المتحدة الأمريكية والشعب العراقي وأهل ذي قار في قتالنا المشترك ضد تنظيم داعش الإرهابي. And I would like to recognize the courage and the sacrifice of all the armed forces under the authority of the Prime Minister here in Iraq, including the الشعبي under the authority of the Prime Minister. وفي هذه المناسبة أحب أن أحيي القوات العراقية الباسلة المقاتلة لهذا التنظيم بما فيها الحشد الشعبي تحت قيادة وإشراف السيد رئيس الوزراء. And I would like to recognize the unique contributions and the profound sacrifice of the people of Dhikar in this struggle, the fathers and the sons, the mothers and the daughters, and the widows and the orphans. نفس الوقت أحب أن أحيي المساهمات الفريدة والتضحيات العميقة اللي قدمها أهل ذي قار في هذا القتال، كل الآباء والأمهات الأرامل والأيتام من فقدوا أحبائهم في هذا القتال. And we honor the sacrifice of the fallen. وأكيد كل المجد والكرم يذهب إلى أولئك الذين قضوا في هذه الحرب. The United States very strongly supports an Iraq that is sovereign and unified. حكومة الولايات المتحدة الأمريكية تدعم عراقا ذو سيادة موحد، stable and secure, آمنا ومستقر، and democratic and prosperous. وديمقراطي ومزدهر. An Iraq that answers the aspirations of all of its people. العراق الذي يخدم تطلعات جميع شعبه. The governor and I discussed the importance of developing people-to-people relationships. السيد المحافظ وأنا اليوم تحدثنا عن أهمية تقوية العلاقات بين الشعبين. So even as the eyes of the world are on the fight in the north, we have much to do to develop these people-to-people relationships and prepare for a post-Mosul, post-Daesh Iraq. وإن كانت أنظار العالم الآن متجهة إلى شمال العراق ومناطق القتال ضد تنظيم داعش الإرهابي، فلدينا عمل كبير كقنصلية عامة وكمحافظة ذي قار للعمل للتحضير لمرحلة ما بعد داعش. And the Consul General will be building these people-to-people relationships in many spheres, all spheres of life, but especially in business and commercial and academic and cultural. أكيد القنصلية الأمريكية العامة تعمل على تقوية هذه العلاقات في مجالات متعددة، ولكن أهمها المجال
التجاري والاقتصادي والثقافي والتعليمي. And I was very excited and impressed to hear about the opportunities here in Dhikar, the special assets and resources that Dhikar has in the marshlands, in the archaeological sites, and in a diversified economy. احنا جدا مهتمين بالتنوع الموجود في ذيقار، سواء كان في القطاع النفطي او قطاع الاثار والتراث او قطاع الاهواء. I'm personally very excited to visit the ziggurat later today, and these stories of Dhikar's success and beauty and opportunities are stories that I'll be taking back to share with Americans. أنا شخصيا جدا مهتم بزيارات الزقورة اليوم في ذيقار، وأكيد هذه الزيارات وغيرها ستكون هي قصص النجاح اللي راح ننقلها للولايات المتحدة الأمريكية وللشعب الأمريكي. I'd once again like to thank His Excellency the Governor for the hospitality today, مرة أخرى and to كل the people الشكر of Dhikar. للسيد المحافظ ولأهل ذيقار على هذه الضيافة اليوم، And I think we'd be happy to take a couple of questions. وسعداء أن نأخذ أسئلة حضرتك. نعم، حسين العامل، جريدة المدى. حسين عامل from سبق للجانب الامريكي ان دعم انضمام العراق انضمام الاهوار ومواقع الاثار للائحه التراث العالمي. We know that the U.S. supported the inclusion of the Iraqi marshes into the World Heritage List. ماذا اعددتم من برامج لمرحله ما بعد الانضمام للائحه التراث العالمي؟ What kind of programs that the U.S. put together for the after of the inclusion of the marshes into the World Heritage List? Well, a few things I would like to do personally. الأشياء اللي أحب أنا أقوم بها شخصيا. One is to give Americans, to bring to their attention the beauty and the availability of these beautiful assets. أولا نقل الصورة للشعب الأمريكي عن جمال وتواجد هذه الأهوار في هذه المحافظة الجميلة. Many Americans, sadly, when they think of Iraq right now, it's hard for them to think past conflict. من المحزن أنه الشعب الأمريكي حاليا لما ما يفكرون بالعراق ما يقدرون يفكرون عن شيء آخر غير الصراعات الموجودة. The defeat of Daesh is inevitable, and already we see in the south a more secure situation. أكيد يعني القتال نعرف أنه محصور في تلك المناطق، ولكن جنوب العراق مستقر وآمن. So we want to give Americans confidence in this situation, and to bring to the attention of both tourists, but also to partners who can be investing and doing projects down here with Iraqi counterparts on things like the marshlands. فأكيد هذا يدعونا لزرع الثقة للشعب الأمريكي بما موجود بالعراق، وأكيد ليس للشعب الأمريكي فقط ولكن للمستثمرين حتى يأتوا ويستثمروا في هذه المحافظة. محمد الهلالي، عراقي طوائي. كيف تقيمون واقع العلاقة مع الولايات المتحدة الأمريكية والاتفاقات الاقتصادية والأمنية والحرب على داعش والتواجد التركي على الأراضي العراقية بعد تسلم ترامب للحكم؟ So how do you view the U.S. cooperation between the United States and Iraq, and after Mr. Trump takes on positions, and how would that affect the Turkish presence at the Iraqi soil? Well, first, I think you may be aware there is strong bipartisan support in the United States from both parties for the strong United States of Iraq in the fight against Daesh. مثل ما تعرف أن هناك اهتمام كبير من كلا الحزبين في الولايات المتحدة الأمريكية الديمقراطي والجمهوري بدعم العراق في حرب ضد تنظيم داعش الإرهابي. I won't speculate on specifics of the Trump administration's specific activities or priorities, but you can be sure that that priority will continue. لا سوف لا نتحدث عن يعني بالتخصيص عن هذه الإدارة الجديدة، ولكن ما يعني أطمئنك وأطمئن الجميع أنه ما راح يكون هناك تغيير في السياسة الأمريكية الخارجية بدعم العراق في حرب ضد داعش. And the strategic framework between our countries that was signed in 2008 touches on a number of elements, not just security, but also cultural and academic exchanges and business and commercial relations, which we will continue to give strong attention to. أكيد اتفاقية الإطار العمل الاستراتيجي اللي وقعت بين العراق والولايات المتحدة الأمريكية ليس فقط تضمن الجانب العسكري، ولكن هناك كثير من الجوانب بما بها الاقتصادي والتعليمي، وهذا الأمور اللي راح تفعل إن شاء الله بعد مرحلة ما بعد داعش. As to your second question, as I said before, the United States strongly supports an Iraq that is sovereign and unified. بما يخص القسم الثاني من سؤالك، فمثل ما قلت في البداية الولايات المتحدة الأمريكية تدعم عراقا ذو سيادة موحد. Any foreign troops on Iraqi soil, this is a matter for the Iraqi government. وأي وجود أي قوات أجنبية على الأراضي العراقية هو أكيد أمر يعود للحكومة العراقية.
We've spoken to that publicly, and we also speak to the issue diplomatically as well, privately with parties. اكيد احنا يعني تكلمنا عن هذا الامر بصوره عامه للعلن، ودائما ما نتحدث عن هذه الامور بيننا كسياسيين. شكرا. شكرا جزيلا. عامر عبد الرزاق، قناه افاق فضائيه. بالتاكيد يوم زيارتكم هي الاولى على محافظه ذيقار، كيف وجدتم تفاعل الحكومه المحليه في ذيقار وما هي ابرز النقاط التي طرحت خلال هذا اللقاء؟ يعني هل هناك نيه لدعم محافظه ذيقار خصوصا في ملف التراث والاغوار ويعني ملف دعم اثار مدينه الرور الاثريه ويعني في باقي المواد التجاريه عفوا المواضيع التجاريه والاقتصاديه ما بين الولايات المتحده الامريكيه وما بين So basically, as it's your first visit to the Cartagena, how did you see the interaction of the local government with the consulate, and what are the main topics that it takes place on today? And will we see more support from the consulate into the... بنفس الوقت عفوا يعني ما نريد انه بس مجرد كلام صراحه، نريد انه تطبيق على ارض الواقع، يعني احنا لانه كثير من يعني زيارات القنصليات والسفراء وبعض الدول اجوا الى محافظه ذيقار ولكننا لم نجني شيئا من هذه الزيارات. So basically, we've had several visits from diplomatic and other governmental representatives. We were looking forward to concrete results that we can touch in reality. So is there anything that the U.S. consulate will do in helping the province, whether economically or in regards to the marshlands or on the historic sites? Thank you. Yes, let me just say, personally, this is a very strong relationship, an important relationship for the consulate, and I'm very grateful for the hospitality of the government here and the people. بالبداية علاقة القنصلية بذيقار علاقة مهمة جدا، ونحن جدا يعني ممتنون لكرم السيد المحافظ اليوم في استقبالنا لنا في المحافظة. And I'll cite just a few things on the concrete front. One thing that we would like to do to build confidence for Americans and Dhikaris between each other is giving advice to Dhikar investment officials on how to market themselves to American companies and attract the attention of American بما companies. يخص النتائج الملموسة على أرض الواقع اللي تكلمت عنها حاليا، احنا نعمل ويا المستثمرين العراقيين خاصة بلاد ذيقار لأجل خلق مناخ استثماري لاستقطاب المستثمرين الأجانب إلى المحافظة. And in this regard, we've had an official from the U.S. Department of Commerce come out here several times, and most recently in November she was here and met with investment officials from different provinces, including Dhikar. وفي هذا الخصوص مؤخرا في شهر الثامن كانت عندنا زيارة من السيد ميس عبوسي مستشارة وزارة التجارة الأمريكية، حضرت القنصلية قامت بعقد ورش عمل، وكان لرجال أعمال ذيقار حصة في المساهمة في هذه ورش العمل اللي بدورها راح تعمل على خلق مناخ استثماري لاستقطاب الشركات والمستثمرين إلى المحافظة. So she takes back to America the opportunities that she sees here for investment and for partnership and for trade, and likewise she counsels and has relationships with the officials here on how to build their relationships and attract American companies. أكيد يعني هذا الشيء في مردودين، المردود الأول أنه بعد ذهاب الولايات المتحدة الأمريكية هي أكيد راح يعني تقوم بإخبار المستثمرين الأمريكيين عن فرص الاستثمار الموجودة في المحافظات، وبدورها راح تعمل ويا يعني بعلاقتها مع المسؤولين العراقيين لخلق أجواء استثمارية طيبة من أجل استقطاب المستثمرين إلى المحافظة. I'll take other questions, but I do want to just say one more thing on the building people-to-people relationships through academic and cultural exchanges. We very much want to make sure that Dhikaris get their share of these American programs for high school students, college students, professionals, graduate students, to get access to this kind of expertise. فيما يخص العمل على تقوية العلاقات بين الشعب الولايات المتحدة الأمريكية وأهل ذيقار، القنصلية الأمريكية العام وصل على مجموعة من برامج التبادل الثقافي اللي تعمل على تقوية هذه العلاقة. نامل أن نرى مشاركة ونحرص على أن نرى مشاركة ذيقارية كبيرة في هذه البرامج، سواء كانوا لطلبة الإعدادية أو طلبة الجامعات أو حتى الموظفين. And I encourage Dhikaris to watch our website and to apply for these programs. وأنا أكيد أشجع الذيقاريين أن يروا يعني صفحتنا في فيسبوك وموقعنا في الإنترنت حتى يكون عندهم علم على هذه البرامج اللي موجودة بالقنصلية. ياسر أباجي قناة الغدير الفضائية. حقيقة التضحيات الأمريكان في العراقية معروفة للجميع، لكن شعب العراق لا ينظر باطمئنان للكثير من المواقف الأمريكية سيادة القنصل، يعني خصوصا بالأخطاء العسكرية المتكررة على جبهة القتال
ضد عصابات داعش. يعني هناك دول عديدة تشترك في العمليات العسكرية كروسيا وغيرها، لم تكن هناك أخطاء عسكرية واضحة على شعب العراق، لكن الأمريكان تتكرر أخطائهم في حق الحشد الشعبي بين قوسين في هذا اليوم وفي غيره. So basically, we're seeing that in the war against Daesh, we've always seen the U.S. committing mistakes like bombing, the Iraqi forces. We've seen the Russian support and other support. They have never made a mistake in targeting the Iraqi forces. So, how would you speak to that, sir? Well, I would only say this without speaking to specific situations, that many of the situations where the coalition has been accused of being responsible for certain bombings, upon investigation it turned out that was not true, and that these were efforts perhaps by parties to divide the coalition and the government. بعض الادعاءات اللي تقول بأن التحالف قام بضربات عسكرية ضد القوات العراقية بعد التحقيقات والتحليلات الضربات العسكرية تبين أن هذه الادعاءات كانت غير دقيقة وغير صحيحة، وهذا بس يعني مثال من بعض الاشخاص اللي يعملون على تمزيق العلاقه بين التحالف والحكومه العراقيه. The coalition has taken responsibilities in certain instances, but by contrast, I would say there have been numerous occasions of bombings of hospitals in Syria, for example, where Russians and others have been implicated but have not taken any responsibility. كان هناك بعض الاخطاء اللي خضع التحالف اعترف بوقوع تلك الاخطاء، ولكن على بالسبيل الاخر نرى بعض الاعمال اللي صارت مثلا مؤخرا في سوريا لما قامت روسيا بقصف المستشفى او غيره، لم يتم هناك اي اعتراف بهذا الموضوع. عفوا عتابي من راديو سوا، لدي سؤالين، السؤال الاول للسيد القنصل والسؤال الثاني للسيد المحافظ. سؤالي للسيد القنصل، ما يخطط الولايات المتحده لمرحله ما بعد داعش؟ هل هناك مرحله اعمار، هناك دعم، هناك قرض للمناطق المنكوبه؟ هذا سؤال السيد القنصل. السؤال للسيد المحافظ، هل هناك جانب اقتصادي يناقشه مع السيد القنصل؟ هل هناك شركات امريكيه ممكن ان تاتي الى ذقار عمليه الدفع بالاجل، عمليه الاستثمارات؟ هل هناك نقاش من هذا الجانب؟ So the first question for Consul General, sir, how would the U.S. look to the Iraq the post-Daesh stage? Would be there more support and direction from the U.S. government into building the liberated areas and supporting Iraq's economy? I would say that you can count on the United States that Iraq will continue to be a priority for the United States. The success of Iraq is very important to the United States. العراق مستمر بكونه أولوية للولايات المتحدة الأمريكية. نجاح العراق أكيد راح ينعكس إيجابيا على الولايات المتحدة الأمريكية. And I think in the post-Daesh period, you can expect the security relationship to remain strong, and that there will be attention given to the economic and business and commercial relationships. أكيد بعد داعش ستكون العلاقات الأمنية ستبقى قوية ورصينة، راح يكون اهتمام أكثر على الجانب الاقتصادي والتجاري والثقافي في هذه المرحلة. The people-to-people relationships that will be important to all of us in the long run. وأكيد العلاقات بين الشعبين راح تكون مهمة جدا على الأمد. بالنسبة إلى العلاقات التجارية، أعتقد من المهم جدا الانفتاح بهذا المجال، بما أن الوضع الاقتصادي في البلد بصورة عامة وضع يحتاج إلى دعم وإسناد. نعتقد أن الاستثمار هو الحل الأمثل لفتح فرص العمل في المحافظة، وبالتالي هذا النقاش كان مع السيد القنصل في لقائنا اليوم، وهذا النقاش احتوى على أن تكون الشركات الأمريكية داعمة للعراق في هذا المجال، والمحافظة أبدت استعدادها لفتح كل آفاق العمل ودعم والإسناد للشركات في المحافظة. بالتأكيد ننتظر مساهمة الشركات الأمريكية والشركات الأوروبية في المحافظة لدعم الاقتصاد العراقي ولفتح آفاق فرص العمل. لذا أعتقد أن النقاش اليوم كان نقاش مهم مع السيد القنصل، وبالتأكيد راح ينعكس إيجابا على المحافظة. أيضا لقاء السيد القنصل مع الجوانب الاقتصادية وغرف التجارة ورجال الأعمال في المحافظة راح يعكس إيجابا على هذا الجانب الاقتصادي. شكرا جزيلا.